عسلامة ومرحبا بكم. باش نحكيو في الكورة متاعنا على حاجة مهمة ياسر، ومن أكثر الحاجات اللي خلتني أنا نحب جاتسبي على الآخر، اللي هما لي بلوجين. المهم في جاتسبي أي حاجة تنجم تعملها ثم بلوجين يعملها قبلك، من غير ما تكسر راسك، من غير ما تعب روحك. ديما تعمل ريشيرش قبل تشوف اسكو ثم بلوجين يخدم الخدمة هذيك ولا لا. دونك باش ناخذ تو اكزامبل صغير ياسر اللي هو لي فونت. الفونت هو الكتيبة هذه، طريقة الكتيبة هذه باش نزينها، باش نوليو نستعملو كيف نقولو ستيل آخر، كتيبة آخر، نوع آخر متاع كتيبة. وباش نعملو هذايا باش نستعملو فونت. دونك بالنسبة للديبيوتون ثما سيت ياسر معروف اللي انت تنجم تستعمل بيه تاخو منه لي فونت جراتويتمون، اللي هو جوجل فونت. دونك تكتب فونت على فاس بوان جوجل بوان كوم، باش يعطيك ليست كاملة متاع دي فونت تنجم تختار منهم تستعملهم. دونك انا مثلا باش نختار الفونت هذا باش نخدم بيه. دونك حاجة من اثنين، سواء تيليشارجيه داونلود لهنا وتحطه في السيت نتاعك تخدم بيه، والا بالليان ديريكت اللي هي خير في اللي كا في الماجوريتي نتاع اللي كا انك تستعمله. دونك انا مثلا هذايا لايت، هذايا الويت نتاعه 100 معناتها خفيف ياسر، 200 معناتها اخف اكثر من 300 اكثر من نورمالمون الريجولار هو ديما 400. دونك انا باش نستعمل الريجولار هذا، سيلكت ذيس. دونك باش سيليكسيوني الستيل، وتوا حاجه من اثنين، يا باش تيليشارجيه تستعمله ديريكت من الفيشي نتاعك، والا باش تستعمل امبيد. دونك باش نعطيك هو لهنا حاجتين، الكود الاول هذا باش تمبورتي بيه الفونت في السيت نتاعك، والكود الثاني هو اللي باش تستعمل باش تستايل السيت نتاعك، باش تستايل الفونت نتاعك. باهي، دونك انا باش نعمل كوبي كولي لهذا سا، باش نرجع الكود نتاعي، نرجع سي اس اس. دونك انا باش نقول له البودي كل نحب الكتيبه نتاعو تستعمل الفونت هذاك اللي هو جرينز جوتيش ولا ما نعرفش شنو. باهي، للعباد اللي متعرفش انه في الفونت فاميلي هذه الفونت الاولى وهذه الفونت الثاني، اذا كان ما لقاش الفونت هذه باش يستعمل الفونت اللي من بعد. تنجم تحط حتى اكثر من هكاك، تحب تحط سون سيريف ولا غيره، مي نخليها غاديكا في الكورسيف غير. باهي، دونك هو هنا باش نشوف جرينز جوتيش، سينو هذا كما قولش يمشي الكورسيف. نرجع للسيت نتاعي، ديجا لهنا قاعد يستعمل في كورسيف، علاش خاطر ما عندوش الفونت هذاك. باهي، دونك احنا كيف ما قلنا انه اي حاجتك بها في الجاتسبي تعمل عليها ريشيرش، والريشيرش سامبل على الاخر. دونك انا باش نعمل جاتسبي جوجل فونت as simple as that. دونك باش ندخل لي ديجا هما ثما برشا، مي مثالش باش نستعمل الاول جوست باش نعرفو كيفاش. دونك باش نعطيك هذه الباج نتاع البلوجين، مي راهو ثما دايركتوري كامل نتاع البلوجين. هاو ديجا هذا بلاجينز، تنجم تدخل لهنا تلقى لي بلوجينز الكل، هو ديجا يكتب لك هذا. حاجتك بسي او ثما بلوجين يعمل سي او، حاجتك بريسبونسيف ايمج ثما بلوجين يعمل اوفلاين سيبورت زاد كيف من اقوى ماريت الاوفلاين سيبورت والبي دبليو اي سيبورت. معناتها سي دو بلوجين تنستعليهم لاكثر لاقل، ما عندك ما تعمل حتى شيء. خدمه نتاع بوتيتر تشدك انت 3 ايام جمعه، بلوجين يقضي لك القضيه الكل. باهي، نرجعوا للفونت نتاعنا. باهي، ثم ديما دو زيتاب. اول ايتاب هي انك باش تنستاليه، ثاني ايتاب هي انك باش تكونفيغوري. دونك ليتاب الاولى ديجا حط كل شيء حاضر، باش نستعمل انا يارن باش نستالي الموديول هذا. دونك باش نرجع للكود نتاعي، ليني دو كوموند، كوبي كولي سامبل. دونك انا توا عندي البلوجين انستالي، ما قعد لي كان باش نكونفيغوري. كونفيغوراسيون زاد كيف راه يعطيك الكونفيغوراسيون حاضره. دونك انت لهنا في الفيشي نتاعك قالك تمشي لجاتسبي كونفيغ، ديما الكونفيغوراسيون تاع البلوجين نتاعك باش يصيروا لهنا في الفيشي هذا. دونك انا لهنا باش نحطهم بجنب بعضهم. قالك هذا في البلوجين، الليست نتاع البلوجين هذا اري باش تحط البلوجين نتاعك انت هذا. دونك باش نعمل انا كوبي كولي، باش نحطهم لهنا، نزيدها فيرجول، وش استعمل به هو لهنا باش تيلشارجي لي ملايت ولي سورس نتاعك، سورس 100 برو. دونك هو لهنا سورس 100 برو، وباش يستعمل لي ويت 300 400 400 اي و 700. دونك انا ما حاجتيش بها هذا الكل، شوفها ساخه، حتى لي مايت زاد كيف شوفها ساخه. باش نجي نستعمل الفونت نتاعي اللي هي هذه، كوبي كولي. دونك انستاليت البلوجين نتاعي، عملت له كونفيغوراسيون نتاعو، ولهنا موجودة في ال CSS زاد كيف نرجع لهنا للسيت. دونك نورمالمون اي بلوجين تنستاليه يلزمك تمشي تسكر السيرفر نتاعك وتعاود تحله مرة أخرى باش بور كي برون اون كونسيديراسيون معناتها الشونجمون نتاعك.
دونك كيف ما تلاحظوا من بعد ما سكرت السيرفر وحليته مرة أخرى وعملت ريفريشير للباج متاعي، توا ولا يستعمل في الفونت متاع اللي انستاليتها أنا في جاتسبي. من أقوى البلوجين اللي أنا ريتهم يجيك بار ديفو موجود اللي هو جاتسبي بلوجين أوفلاين. هذايا السيبور متاع الأوفلاين متاع السيت متاعك من غير ما ديفلوبي حتى شيء، كله يعمله هو وحده. دونك ننصحكم تعملوا طلع على الدايركتوري متاع البلوجين، أكيد باش تلقاو فيها برشا حاجات تعجبكم وتشيخوا عليها. يعطيكم الصحة وشكرا على المتابعة.